الارض اللي بغات هي في الاصل لمدرسة عموميه وبغات دوز لمدرسة خاصة في تجزئه ملويه، ويتفضل مشكورة. تحية نضالية للاخوان، تحية نضالية الى احرار مدينة جرسيف. بالنسبة للقطعه الارضية التي تم تفويتها فهي عموميه، نهضروا بالدارجة، هي عموميه. تجزئات العمران تتخصص فيها واحد المساحة عقارية اللي هي المدرسة اعدادية عموميه، اذ بها تباعت الخواص، دازت الخواص. حنا تنهضروا عليها. كنعرفوا بلي ان الاحياء ديال مدينة ديال المنطقة ديال الشويبير دوار الغياطه الحمد لله يعني تم ديال التجزئة ديالها ديال العقار، وكنعرفوا بلي ان المدارس العمومية كاينين جوج ولا ثلاثة تقريبا فيهم واحد الاكتظاظ كبير، ما كاينش الساكنة ديال المنطقة ديال الشويبير دوار الغياطه، وتنحتجوا وطالبوا ودايرين ان شاء الله غادي تكون عارضه، والمطلب ديال الواحد ديال الارضية ما غاديش نسلموا فيها الخواص يدوز. هذيك جات المواطنين، جات الانسان المسكين باش يقرا فيها، ما دوش الخصاص، الخصاص عطى الله العقارات يشري. القطعة الارضية فيها 4600 متر عباد الله، دازت 100 درهم للمترو، المسكين ما بقاش يسال. القطعة الارضية هذه 4600 متر دازت الخصاص، دازت الناس ديال الخصاص اللي غادي يبنيو فيها، قال لك مدرسه مازال ما دازتش، مازال راه تم عليها، تم عليها. تمناو الاخوان عطينا السيد الكلمة ونشرنا عليها هذه القطعة، نشرنا عليها فيديوهات وداك الشيء لم تفوت، يعني حتى كاين بعض الجهات اللي فوتت. لا اسمح لي، بعض الجهات اللي فوتت. شوف هذه راه نقطة من النقاط واللي راه يعني راه يمضي. بغينا باش ندخلوا عمليا في الملف ديالنا المطلبي وفي الاخوان اللي بغاو يتطوعوا باش يدرسوا هذا الملف، يعني تكون تنسيقيه ولا ما غتسميوهم القادة ديال الحراك ولا شي حاجة، ولكن تنسيقيه مواطنين متطوعين، وراه مع الجماهير، والجماهير كلها هي اللي غادي تحرك، ما حتى واحد ما غادي يدخل. وتفضلوا الاخوان، انا عندي واحد المقترح. شكرا وتحياتي الاحرار مدينتي حبيبتي جرسيف.